النجاح في مصر صعب جدا، فلما تلاقي بنت مهندسة كمبيوتر من أسرة عادية جدا ونجحت لدرجة ان هي باعت الابليكيشن بتاعها من اسبوعين بمليار جنيه تبقى فخور جدا. النهارده هنتكلم على مي مدحت، بس قبل ما نبدا الصفحة الأساسية بتاعتي حكاوي بيزنس على الفيسبوك اللي بيجي منها 90% من المشاهدات وعليها حوالي 100,000 فولورز للأسف اتسرقت، فأنا عاوزكم تنشروا الحلقة دي عشان الناس تشوف الصفحة الجديدة حكاوي بيزنس مع مروان مسعد. أتمنى تشتركوا في الصفحة وتعملوها شير للناس صحابكم وحبايبكم. أهلا وسهلا بيكم معايا. The only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. في ناس بتدخل حياتك بتعمل فيها اثر كبير جدا، وفي ناس بتدخل حياتك بتغير لك حياتك بشكل كامل. مي مدحت من اسره عاديه زي اسر كتيره جدا مصريه عايشه ما بين مصر وما بين الخليج. باباها شغال دكتور تخصصه طب شرعي، وكانوا عايشين في السعوديه فترات طويله من حياتهم. لما كانوا بيرجعوا مصر مي كانت بتشوف جدها اللي كان عنده مطبعه كانت ناجحه جدا، فكانت بتشوفه قدامه نموذج لرجل اعمال ناجح. جدها اثر جدا في حياتها لما اشترى لها كمبيوتر وهي في سنه 6 ابتدائي سنه 1999، وده كان بدايه تغيير كبير جدا في حياتها. اتعلقت بالكمبيوتر بدايه من الالعاب، وبعد الالعاب ابتدت تشتغل على البرامج. لما بقت في ثانوي بقت بتعمل مواقع وتصممها من الاول، فبقت متعلقه بالكمبيوتر بشكل كبير، وعشان كده دخلت هندسه كمبيوتر سنه 2004. في كليه هندسه مي درجاتها كانت عاديه، كانت بتطلع بجيد وكانت نشيطه جدا. جت لها الفرصه ان هي تبين مواهبها في مشروع التخرج. هي صممت ان مشروع التخرج بتاعها ما يبقاش مشروع تخرج بتاخد عليه درجات وخلاص، انما يكون مشروع تخرج ينفع يتطبق بشكل عملي. كانوا بيفكروا في حل مشكله المرور في مصر، فجابوا عملوا ابلكيشن، عملوا نظام كاميرات، نظام احصاء عشان خاطر يشوفوا التدفق المروري، وابتدوا يشتغلوا على الابلكيشن بشكل كويس جدا. بعد كده قدموه لمايكروسوفت، طلعوا الاول على مصر وال13 على مستوى العالم، فحسوا ان هم يقدروا يعملوا حاجه قويه جدا تاثر في مصر وتاثر على العالم. مي اتخرجت بتقدير امتياز، وبعد ما اتخرجوا ابتدوا ياخدوا المشروع ده يلفوا على المستثمرين عشان خاطر ياخدوا تمويل عشان يبداوا المشروع، لكن لان هم ما كانش عندهم خبره، ما كانوش يعرفوا حاجه، المستثمرين ما اقتنعوش، فشلوا فشل ذريع والمشروع انتهى. بعد الفشل ده مي قعدت مع نفسها وقالت ان هي لازم يكون عندها خبره مناسبه لو هي لسه متمسكه بالحلم اللي هي عايشه عليه، ان هي تعمل تغيير ملموس سواء في مصر او في العالم. فابتدت تشتغل في شغل سوفت وير انجينير عادي في شركه اسمها رايت جروب، وابتدت في نفس الوقت تحضر ايفنتات كتيره جدا خاصه برياده الاعمال عشان خاطر تتعلم ازاي تقدر تعمل شركه ناجحه. المؤتمرات اللي كانوا بيحضروها مع بعض كانوا ملاحظين ان مهما كان المؤتمر متنظم بشكل كويس جدا دايما بتحصل مشاكل في التواصل ما بين الناس اللي عاملين المؤتمر وما بين الحضور. مثلا هنغير الاسكادول بتاع المؤتمر، مش بيعرفوا يتواصلوا مع الناس، فبيمسكوا الميكروفون احنا هنغير الوقت الفلاني للوقت الفلاني، ودوشه ووجع دماغ. كمان الناس اللي حاضرين في المؤتمر لو واحد عايز يقابل واحد صعب جدا ان هو يقدر يوصل له، لان مفيش حاجه طريقه للتواصل، فيفضل بقى يلف عليه في مكان المؤتمر كله والكلام اللي انتوا عارفينه ده. كمان السبونسرز كانوا بيحطوا فلايرات كتيره جدا، فتبقى انت مروح بيتك معاك 10 فلايرز. ففكروا طب احنا نعمل ابلكيشن يقدر اللي عاملين المؤتمر يتواصلوا مع الناس، يبلغوهم لو في اي تغيير، لو انت حاضر المؤتمر تقدر تشوف الناس اللي حاضرين معاك تتكلم معاهم، والفلايرز تبقى كلها الكترونيك فتوفر كتير جدا. فكره على قد ما هي بسيطه لكن ليها احتياج، وفعلا قرروا ان هم ينفذوها. عارف لما تدخل في دماغك فكره وتسيطر عليك ما تبقاش قادره تخرج من دماغك، لا عارف تنام ولا عارف تشتغل؟ هو ده بالظبط اللي حصل مع مي مدحت. مي مدحت لقت نفسها مش عارفه تشتغل في الشغل بتاعها، بتروح الشغل تفكر في فكره ايفنتس، حست ان هي مش امينه في الشغل بتاعها، فبعد 3 اسابيع استقالت من الشغل اللي هي كانت شغاله فيه. حاجه طبعا ما انصحش اي حد بيها، لكن انت زي ما انت شايف كانت متعلقه جدا بفكره ايفنتس. استقالت واستقالت نهال، وهما الاثنين قرروا ان هم يعملوا الابلكيشن بتاعهم، بس قرروا كمان قرار تاني جنبه ان هم هيبداوا الفند كله من جيوبهم، مش هياخدوا اي فلوس من المستثمرين لغايه ما يقدروا يعملوا الابلكيشن يبقى عندهم تراكشن، بعد كده يروحوا للمستثمرين عشان ما يتكررش معاهم مشكله زي المشكله اللي حصلت في الابلكيشن الاول. سنه كامله شغالين على الابلكيشن من 2011 لغايه سنه 2012 لغايه ما قدروا يعملوا الابلكيشن. لما خلصوا الابلكيشن بصوا ما لقوش معاهم غير 250 جنيه. لما عاوزين يروحوا يزوروا حد من الناس اللي هم بيبيعوا لهم الابلكيشن مش قادرين يروحوا له لان معهمش بنزين. فيعني الوضع كان صعب جدا، كان لازم يركزوا بشكل كبير جدا على السيلز عشان خاطر يقدروا يكملوا لو كانوا عاوزين يكملوا. في اول اجتماع للسيلز مع مي مدحت كان اجتماع فاشل بشكل كبير جدا،
جدا. مي ما قدرتش تقنع الكاستمر ان هو يشتري منهم، وطلعت حاسه باحساس سيء جدا، لكن قعدت مع نفسها وقالت انا اكتر واحده فاهمه نظام الايفنتس الموجود في مصر، كمان انا اكتر واحده فاهمه الابلكيشن بتاعي والفيتشرز اللي موجوده فيه، فلو انا مش هقدر ابيع الابلكيشن ده محدش هيبيعه ابدا. فدخلتها تحدي مع نفسها، كانت بتزور كميه مهوله جدا من الاجتماعات الخاصه بالسيلز، وفعلا قدرت تبيع الابلكيشن بتاعها. اول بيعه باعتها ب 300 جنيه، رقم صغير جدا، لكن هم كانوا فرحانين جدا لان ده دليل على ان الابلكيشن بتاعهم جذاب. بس كان عندهم حاجات كتيره جدا محتاجين يتعلموها، فكانوا بيشتغلوا متواصل، مش اسبوع ولا اسبوعين، كانوا بيشتغلوا متواصل لمده 4 سنين من غير اجازات. ليك تتخيل كميه المجهود اللي اتعملت. بس اللي كان مهون عليهم ان هم كان عندهم بدايات نجاح. سنه 2013 بعد سنه ما نزلوا الابلكيشن كان عندهم 20,000 داونلود، وده رقم كويس، لكن مش مهم بس الرقم، المهم كمان الريتنشن ريت. كميه الناس اللي قعدوا بعد ما نزلوا الابلكيشن بيوم واحد كان عندهم 90% الناس حابه الابلكيشن وحابه تقعد معاه، مقارنه ب 25% في الابلكيشنز المتشابهه يعني لنفس الايفنتس. فكان باين ان هم عاملين نجاح كويس جدا. عشان كده قدروا ياخدوا اول استثمار ليهم من كايرو انجلز ب 175,000 دولار، حوالي مليون جنيه، وكمان كسبوا مسابقه مع سامسونج ب 100,000 جنيه. يمكن انت تشوف الارقام دي ارقام كبيره، لكن بالنسبه لشركه ما عندهاش اي اسيتس، ما عندهاش اي اصول ولا حاجه، يا دوبك بس يعينوا كام واحد وابتدوا يشتغلوا شويه، فكانوا لسه الدنيا مش واسعه عليهم قوي. ابتدت تبص مي حوالينها وتفهم ان هي لو عاوزه تسكيل وتكبر بشكل كبير جدا لازم تخرج من بره مصر. بس هم ما عندهمش فند كبير قوي عشان يخرجوا من بره مصر، فابتدت تشتغل كده على تكنيك. بتروح دبي، غيرت اللينكد ان بتاعها يبقى لدبي، جابت رقم تليفون من دبي وابتدت تروح وترجع تعمل اكبر عدد من المقابلات وترجع مصر تاني، على امل ان هي تلاقي كاستمر ينقلهم من مصر للامارات عشان خاطر يقدروا يتوسعوا. الفرصه جت لها سنه 2016 لما حد عطالها رقم تليفون ريدا رغام اللي كان عامل مؤتمر ستيب في دبي، واتصلت بيه قالت له انا جايه دبي هقعد لمده 12 ساعه وعايزه اقابلك. فعلا اتوفقت في ان هي تمضي معاه كونتراكت، وكان اول عميل ليها في دبي. ساعتها هي قررت انها تنقل من مصر تروح دبي، الهيد كوارتر هيبقى في دبي ويبقى مكتبها الثاني في القاهره. وكانت بتقابلها مشاكل كتيره جدا لان الاتصال مع مصر كان صعب جدا، لدرجه ان هم حفوا 4 شهور يحاولوا يدخلوا خط انترنت تاني في مكتبهم في مصر وما كانوش عارفين. لغايه الفتره دي كانت لسه يعني نقول ايفنتس لسه ابلكيشن مش مشهور قوي، بيحاول يعيش بالعافيه، يا ترى هيعدي يا ترى مش هيعدي، لغايه ما حصل حدث محوري غير شكل الايفنتس بشكل عام لما اشتركت مي مدحت في مؤتمر GES. مي مدحت قدمت على مؤتمر GES سنه 2016، وكان المفروض اللي هيطلعوا في المؤتمر دول هيقابلوا باراك اوباما، واختاروها ان هي تبقى موجوده في الناس اللي هتقابل باراك اوباما. كان معاها 3 انتربرينيرز منهم مارك زوكربيرج اللي عامل فيسبوك، فيعني اتشهرت بشكل كبير جدا. لما نزلت لقت عندها 3000 رساله وطلبات كتيره جدا لمؤتمرات، فكان واضح ان هي هتبدا تنجح. وفي نفس الوقت كان في ناس كتيره متحمسين ان هم يدوا لها فند، فاخذت اول فند من ميدل ايست فينشر بارتنرز، الكلام ده في حدود 450,000 دولار. وبعد كده في 2017 هتاخد من الجبرا فينشر حوالي 2 مليون دولار، فيعني هتبدا يبقى معاها فلوس كتير، هتبدا تتوسع بشكل احسن على مستوى العالم، هتبقى موجوده في 15 دوله وعندها 9000 ايفنت على مستوى العالم. لكن دايما زي ما انت عارف بيبقى فيه تحديات كبيره جدا. لما ابتدت كورونا كل الفعاليات اتلغت وانتهت بشكل كبير جدا، فشركه قايمه على الفعاليات والفعاليات كلها اتلغت، فكان الوضع قدامهم صعب جدا جدا. لكن من ميزات السكيل اللي هم عملوه والانتشار اللي هم انتشروه ان هم كانوا موجودين في دول كتيره، فكانوا شايفين المشكله وهي جايه من بدري. حتى وان كان في يعني ناس كتيره جدا في منطقتنا العربيه ما كانوش مقتنعين ان كورونا هيكون بالشده دي، كلنا كنا متوقعين اسبوعين 3 شهر والموضوع هيعدي، لكن هم كانوا متاكدين ان الموضوع ده اكبر من كده بكتير لان هم شافوه في سنغافوره قبل كده. فقرروا ان هم يعملوا ابلكيشن فيرتشوال يقدر يتعمل بيه المؤتمرات بشكل يعني افتراضي، وده كانت قصه نجاح كبيره جدا بالنسبه لهم، لان كل المؤتمرات اللي اتلغت كلها نقلت للابلكيشن بتاعهم، فده عمل لهم نجاح كبير جدا. لما عدوا من فخ كورونا كان باين قدام الناس ان احنا عندنا هنا ابلكيشن ناجح وقادر يتوسع بشكل ممتاز. فديريك اندرسون المدير التنفيذي بالنسبه للابلكيشن اسمه بيفي على مستوى العالم جه واستحوذ عليهم ب 61 مليون دولار، رقم حوالي 950 مليون جنيه، عشان خاطر تنتهي قصه مي مدحت مع ابلكيشن ايفنتس بنجاح كبير جدا يتسجل المصريين ونكونوا فخورين بيه. كتير مننا جالنا افكار لعمل ابلكيشن، منا اللي نفذها ومنا اللي ما نفذهاش. يا ترى لو نفذتها عملت ايه التنفيذ، ولو ما نفذتهاش تحكي لنا ليه ما نفذتهاش. يا ريت الحلقه تكون عجبتكم وتعملوها شير للناس اللي بيحبوا النوع ده من المحتوى. اشوفكم على خير، سلام.